السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، نرحب بكم على قناتنا ميديا مدير. اليوم إن شاء الله سنتطرق لموضوع قانوني يتعلق بقاضي تطبيق العقوبة وأيضا الإكراه البدني في إطار مقتضيات قانون المسطرة الجنائية، وذلك بتفصيل شديد. أولا، قبل البدء لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس والضغط على زر لايك من أجل أن يصلكم كل جديد يتم طرحه على القناة. إذا على بركة الله نبدأ هذه الحصة. قاضي تطبيق العقوبة. قاضي تطبيق العقوبة هو المكلف بتنفيذ العقوبات الزجرية، ويعين من قبل المجلس الأعلى للسلطة القضائية من قضاة المحكمة الابتدائية لمدة 3 سنوات قابلة للتجديد، ويعفى بنفس الطريقة أو الكيفية. ما هي اختصاصاته؟ اختصاصات قاضي العقوبة تتجلى فيما يلي: أولا، زيارة المؤسسات السجنية لدائرة المحكمة الابتدائية التي ينتمي إليها مرة كل شهر على الأقل. يتتبع مدى تطبيق القانون المتعلق بتنظيم وتسيير المؤسسات السجنية في شأن قانونية الاعتقال وحقوق السجناء ومراقبة سلامات إجراءات التأديب. يطلع على سجلات الاعتقال ويعد تقريرا عن كل زيارة يضمنه ملاحظاته، يوجهه إلى وزير العدل ويحيل نسخة منه للنيابة العامة. وكذلك يمكنه مسك سجلات السجناء الذين يتتبع وضعيتهم، تتضمن بيانات حول هوياتهم ورقم اعتقالهم والمقررات القضائية والتأديبية الصادرة في شأنهم. ملاحظة القاضي: يمكنه تقديم مقترحات حول العفو والإفراج المقيد بشروط. هذه هي اختصاصات القاضي القاضي أو قاضي تطبيق العقوبة. بالنسبة للإكراه البدني، الشخص المكره بدنيا هو كل شخص تم حبسه بسبب عدم أداء ما بذمته من دين، وذلك بعد استيفاء أو انتهاء جميع الإجراءات الأخرى دون الحصول على الدين، والمنصوص عليها في قانون المسطرة المدنية. ونخص بالذكر الحجوزات. حالات تطبيق الإكراه البدني أو حالات عدم تطبيق الإكراه البدني. حالات عدم تطبيق الإكراه البدني: الجرائم السياسية أولا، يعني هي لا تطبق أو لا يطبق فيها مسطرة الإكراه البدني. ثانيا، حالة الحكم بعقوبة الإعدام أو السجن المؤبد. ثالثا، إذا كان عمر المحكوم عليه يقل عن 18 سنة يوم ارتكابه للجريمة. رابعا، بمجرد ما يبلغ من المحكوم عليه أو سن المحكوم عليه 60 سنة. خامسا، ضد مدين لفائدة زوجه أو أصوله أو فروعه أو إخوته أو أخواته أو عمه أو خاله أو عمته أو خالته أو ابن أخيه أو ابن أخته أو ابنة أخيه أو ابنة أخته أو من تربطه به مصاهرة من نفس الدرجة. سادسا، لا يطبق على الزوج وعلى زوجته في آن واحد ولو
ولو تعلق الأمر بديون مختلفة. سابعا، الامرأة الحامل والمرضعة في حدود السنتين من الولادة، أي يعني بعد مرور السنتين يمكن تطبيقه. ثم انتهاء الإكراه البدني. كيف ينتهي؟ ينتهي الإكراه البدني بأداء الدين محل الإكراه، أو بتنازل الدائن بحقوقه لفائدة المدين المحكوم عليه بالإكراه. وهنا أعزائي المتابعين نكون قد أنهينا حصة هذا اليوم. أتمنى أن تعجبكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس والضغط على زر لايك من أجل أن يصلكم كل جديد نطرحه على القناة. إلى اللقاء.